بقى معنا، تبعتي معنا كما تبعوا المغاربة كاملين. اقدام ديال احد الشابات على احراق العملة المغربيه، وهذه كتعتبر جريمة يعاقب عليها القانون من اتلاف العملة او تدميرها بغرامات ماليه، وقد او حرفها او حرقها. خطورة الجريمة وظروفها ينظر الى اتلاف الاوراق النقدية على انه تهديد الامن المالي والاقتصادي. كيفاش بان لك هذا العمل وانت بغيتي تهضر؟ ماشي دابا ماشي زيد هادشي هذا. انا شفت فيديو كامل، هاد السيدة هادي ملقبينه بمادونا المغرب، انا عندي الاسم ديالها والكنية ديالها بجوج. هاد السيدة هادي وقيلا كتبان لي انا فوق القانون. هاد السيدة هادي ما بقاش كتعرف لا قانون لا والو. انا كتبان لي بان ما خلاش دابا العملة بوحدها، راه كتسب الملك من الحزام لتحت، وعندي فيديوهات ديالها صوت وصوره، ماشي كندوي. انا كنقول واحد الحاجة، كنقول عاش الملك ولا عاش من خانه. هاد السيدة هادي تابعه الخونة. هاد السيدة هادي اما كي الاتلاف كتعتبرها جريمة، ماشي جريمة، هادي ماشي اتلاف، هادي راه هادي حرقات، هادي بحال حرق الراية ديال المغرب، هي بحال حرق الراية. انا كناشد الناس اللي كيبغيو الوطن ديالهم، الناس اللي كتحب الراية المغربية، الناس ما يقول انا عياش، قول عياش، قول اللي بغيت، المهم انا كنبغي المغرب وكنبغي الراية المغربية وكنبغي ملكنا، الله ينصرو ويطول لينا العمر ديالو والله يشافيه. ما حسيت بواحد انا بحال حسيت بحقره. انا بحال ملي كتشوف كتسب في سيدنا الله ينصرو وكتحرق العملة وكتقول واحد الكلام من الحزام لتحت ما كيتقالش وكيتقال امام الملاء، هذه خصها تعتقل او خاصها تربى. الا ما كانش اللي ربيها راه كاين المخزن اللي ربيها. كاين عندي فيديوهات ديالها، عندي page ديالها، عندي كلشي ديالها. دايرة هادشي هذا ملقبه بمادونا المغرب، هو الاسم ديالها والكنية ديالها تما عندي، ولكن ما نقولهمش لان خاصني مسؤولين اللي نقول لهم هاد الكنية ديالها، ولكن راه غيشوفوا ال live ديالها غيعرفوا بانها راه هي. الورقة النقدية راه كتحمل قائد البلاد. هي قالت لك كتقول هي في ال live ديالها انا غنحرق هادي، وكتحرقها بحال هكا، واللي ما يحمينيش وكذا ودا ندير ونفعل وكذا ودن. المهم شي هضره، هاد السيدة كتقلب على البوز من الاخر، كتقلب على البوز، وانا غندير لها البزبوز ماشي البوز، البزبوز باش الناس يعرفوا ان هاد السيدة هادي خاصها تعتقل، ماشي البوز، خاصها بزبوز شي 20 عام ولا 30 عام ديال الحبس هادي، لان عرفتي شنو كتسب الملك الله يعمرو، الله يحفظو لينا والله يطول لينا عمره. كدير اي حاجة. انا شوف حنا محميين، او تاكو كنا في شي مدينة اخرى او في شي بلاد اخرى او في شي منطقة اخرى كي غنعيشوها صح. العملية ديال الاحراق على المباشر كما تنقولوا فيها واحد النوع من الاستفزاز، هذا بحال كتستفز. الله حفظك، اللي ما فيش الروح المواطنة راه ما فيش الروح. ملي كيشوف امراة بحال هادي او راجل او كما كان يشد الفلوس حرقها، وبنادم ما لقاش فلوس ياكلها عادي يشد يحرقها، راه عيب. surtout في هذا غلاء الاسعار. والله يحفظك، الله يحفظك. وراه هي حرقتها، هي حرقتها واش قالت؟ بقات فيا هاد 100 درهم، بقات فيا. وملي بقات فيك علاش حرقتيها؟ علاش حرقتيها؟ ملي بقات فيك، ملي حرقتي 100 درهم حرقي رايه المغرب، حرقي راسك، حرقي راسك تا هو. يلا وانا كنطلب من كنطلب من المسؤولين يحققوا في هذه القضية هذه ديال هذه السيدة هذه، لان الناس داخل الوطن وخارج الوطن شافوا هذا الفيديو هذا، وملي كيشوفوا الناس خارج الوطن وكتبقى مازال خارجه وكتهضر وكيشوفوها الناس اخرين، اش كيقولوا؟ بان حنا ما عندناش الامن، بان هذه السيدة سيبه، هذه السيبه ما سيباش، خاص رجال الامن يلقيو عليها القبض. هي بنت درب سلطان، كتسكن في درب سلطان. هاد السيدة هادي خاصها تجمع راسها، وراه مال رجال السلطة راه هما غادي يحققوا معاها. حكاية مباشرة من طرف جمعية ديال. انا دابا حاليا انا حاليا دابا انا بحال كندفع بها شكاية لجميع السلطات. الا بغيتوا الفيديو ديالها هو عندي، انا صوت وصوره كنهضر. المهم انا. بغاو اي حاجة من طرف السيدة عندي شاد لها كاع المعلومات ديالها، عندي كاع اللي كانت كدير عندي. كتسب الملك الله يخليه لينا، كتحرق الفلوس، ما بقى والو، تحرقنا احنا حسن تحرقنا. المهم اللي بغيت نوصل هذا العمل انت كتعتبره انه يمس بالامن، يمس بالاقتصاد، كيمس بالبلاد كاملة اخويا. هذه بالمقدسات بكل شيء. هذه راه خصها تعتقل، ما خصهاش تبقى تبان. يقول لك لا نحن سمحنا لها، راه ما كاينش مسامحة في هذا الشيء هذا صاحبي، راه ما كاينش مسامحة في هذا الشيء. راه عيب تقول مسامحة في هذا الشيء يا صاحبي، راه عيب تقول مسامحة، راه ما كاينش مسامحة في هذا الشيء هذا كاع، ما كاينش. وكنطلبوا من الناس مسؤولين يحقوا في هذا الشيء هذا، الله يرحم لكم الوالدين، حقوا مع هاد السيدة ماضونا المغرب، ملقبينها ماضونا المغرب، الله يرحم لكم الوالدين، حقوا مع هاد السيدة هادي. هذا راه المس، ملي كتمس الفلوس راه كتمس. الله يحفظك، ملي هاد السيدة هادي كتمس بهاد الفلوس هادي وكتمس باموال الدولة، دير اموال ديال المغرب، راه شكون اللي مصور فيها؟ راه مصور فيها سيدنا الله ينصرو. راه اش مكتوب فيها؟ واش نتوما الورقة واش كتشوفوا فيها؟ اش مكتوب فيها؟ من حرق، من حرف او زور، راه او سعد على دي طبقا للقانون. انا شفت السيدة ما تطبقش عليها هذا القانون، هي حرقتها ماشي حرفتها، او راه حرقتها. الى عندها منا بزاف تعطينا منا، حنا محتاجين لها، كاع الفقراء محتاجين لها. راه نوع من كما قلنا في الاول، نوع من التهديد المالي. بزاف الفلوس وهذا كيحرق وا القيمة ديال الورقة المالية. الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين. كما قلتي هذا الشيء هو اللي كاين. هاد السيدة هادي بحال كطيح في العملة، بحال حنا مع فلوسنا ما ساويه والو، بحال حنا فلوسنا بحال جوج ريال. صراحة بحال هذا الاعمال كتضر اول حاجة الغيرة. انا بعدا كتجيني الغيرة على بلادي، وكتجيني الغيرة على ملكي وعلى وطني. انا بعدا شوف شحال ضارب ديال الحبس وكذا، لان الملك ما كيدير لينا والو، اللي دار الذنب راه كيستاهل العقوبة. حنا دخلنا للحبس، خرجنا، درنا، فعلنا كذا، ولكن ديما كيبقى ملكنا ملكنا، ورايتنا رايتنا، ومغربنا مغربنا. قولوا عياش، قولوا كما بغيتوا تقولوا، فهمتي؟ انا الخوانه راه ما نكونش من الطرف ديالهم، غير كونوا هانيين، حيت بزاف ديال الخوانه كيدخلوا عندي، وبزاف ديال الخوانه كيدخلوا عندي، ولكن ما عمرني نكون من الطرف ديالهم. لان لك برافو عليك، لان مساتك الغيرة شوية. لا ماشي مساتني الغيرة، انا راه حرقتني الغيرة، يا مستني، انا راه حارقاني الغيرة على بلادي، حيت هذه بلادي نموت فيها، راه فيها ولادي، فيها ولاد ولادي، راه انا جد، راه عندي ولاد ولادي فيها. الا ما تربوش ليا ولادي ولاد بلادي، انا ولادي ولاد ولادي يموتوا على الراية المغربية ويموتوا على ولاد بلادي. الله الوطن الملك، سالينا الله الوطن الملك، من غير هذا الشيء هذا راه ما كاين والو. لان اي حاجة حتى شي حاجة ما كتعلى على القانون، حتى شي حاجة. عاش الملك ولا عاش من خانه. انا ما كنحشمش الخونه من الاخر، بزاف د الخونة كيدوروا بينا وباغيين يخربقوا بلادنا، وباغيين ما عرفتي يكرفصوا بلادنا، باغيين يكرفصوها. انا ما كندخلش داكشي ديال السياسة ولا هاد بلادنا نموتوا عليها من الاخر. كنختلفوا في السياسة ديال الحكومة، ماشي ما عندي نتناقضوا في اي حاجة، حنا في ولاد البلاد نتناقضوا في اي حاجة. راه بحال الاب كيتناقض مع ولده، راه حنا ولاد البلاد عندنا بانا هو الملك، وخوتنا وعمامنا هما الرؤساء والبوليس ورجال الامن. المهم تخالفوا معاهم يربيونا، حنا نتربوا معاهم، حنا عايشين في بلادنا، حتى واحد ما غادي يخلفنا. لان الله يرحم الوالدين كلشي كيمشي ويجي، كيبقى ديما وطن. الله يرحم الوالدين، كتبقى الملكية هي ديما يستاهل العقوبة. صح، من الاخر اللي دار الذنب يستاهل العقوبة. قال لك واحد السيد قطع الله يدير لي فيها الخير. اش غنقطع؟ راه حنا مقطوعين لينا الراس، هاد الناس هادو راه قطعوا لينا الراس. اش غتقطع؟ انا راه كنت نتيري في هاد المسخه هادي، والله العظيم ما نكذبش عليك. دابا هاد السوشيال ميديا خرج لك واحد النماذج، هاد النماذج اللي كدير التفاهة، وهادي راه فاتت التفاهة. بزاف من التفاهة، ديرها بزاف. هاد السوشيال ميديا خاص الناس يستافدوا منها. الناس ماشي تشد لي انا 100 درهم تحرقها، ولا دير لي الروتيني اليومي، ولا بزاف. كاين بزاف ما يتقال على ديك خلي ديك الجمرك. الله يرحم الوالدين خوتي المغاربه، سمحوا لينا بزاف، الله يرحم لكم الوالدين. عاش الملك. انا اعادي من يعادي الوطن، انا عدوه اللي كيعادي الوطن ديالنا. عاش الملك ولا عاش من خانه. شوف المغرب راه نموتوا ديما نموتوا على الراية المغربية. يا الدرهم كان نموت، ماشي نموتوا عليها، كنعوموا عليها. دابا الفرقة الوطنية خصها دير خدمتها. الله يرحم الوالدين، هذه اللي بغيت، الفرقة الوطنية هي اللي دير الخدمة ديالها. انا عندي الصورة ال live ديالها، live هذه دايرة live، ماشي دايرة فيديو، live وشاده من ال live كتحرق في 100 درهم. وهاي هاي عندي، وقت ما بغات الفرقة الوطنية انا موجود، انا تحت الخدمة ديالها، تحت خدمة السلطة، تحت خدمة الوطن، الاستقرار والامان. عاش الملك.